إذا كبر يجعل يديه على صدره، يجعل يديه على صدره. الصدر حدوده من العظام هنا، من انفصال العظام هنا إلى التقائها هنا، هذا كله اسمه عظم، اسمه صدر، هذه كلها عظام الصدر. ضع يديك على صدرك. نعم. إن شاء أن يضعها هنا اليدين، أو أن يضعها هنا جاز، أو أن يضعها، أهم شيء أنها تكون على الصدر من هنا إلى هنا، هذا كله صدر. بعض الناس يضع يديه على بطنه هنا، طيب، وصلاته صحيحة، ما نقول أن الصلاة باطلة، الصلاة صحيحة عموما، لكنه الأفضل ألا يضعها هنا. وبعضهم يجعلها تحت أحيانا بهذه الصورة، وبعضهم يسدل يديه، أسدل يديك. كل هؤلاء صلاتهم صحيحة، ما نقول صلاتهم باطلة، لكن الأولى أن يضع يديه على صدره. بعض الناس يضع يديه على قلبه هنا، الجهة اليسرى، وين يسرك؟ هنا يضعها، وهذا خطأ. الأصل أيضا أن لا تكون اليد هنا، أن تكون اليد على الصدر كما كانت المرة الأولى. اعملها يا سياف. نعم، هكذا. طيب، طبعا توضع اليد اليمنى على اليد اليسرى، تكون اليد اليمنى على اليد اليسرى. كيفية وضع اليدين عندنا 3 صور لها. إما أن توضع اليدين هكذا، خلني أنا بعملها بعدين طبق يا سيافها. أن تعمل، اجعل الكاميرا على يدي، أن تجعل اليد اليمنى على اليد اليسرى هكذا، هذه الحالة الأولى. أو أن تجعل أن تقبض عليها، يعني إما أن يجعلها هكذا أو أن يقبض عليها. الحالة الثانية أن يجعل الرسغ في بطن اليد هكذا، طيب. الحالة الثالثة أن يقبض عليها. الحالة الرابعة أن يجعل الرسغ على الرسغ هكذا. الحالة السادسة أن يقبض عليها. هذه بين أيدينا 6 حالات، إما أن تكون الكف على اليد على الكف، أو أن تكون الكف على الرسغ، أو أن تكون الكف على يعني على بقية